examen très important في الشابتر ديال لو ريزو ريسيبروك. ركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو لانه مهم واغلب الطلبه كيديروا النقاط سيرتو في هذا الشابتر. فوالا نبداو على بركه الله. اكزرسيس شابتر لو ريزو ريسيبروك سوا 3 فيكتور دو باز ديريكت عطونا هنا 3 ديال لي فيكتور دو باز ديريكت. لا بروميير فيكتور دو باز ايغال moins 1 suivant x plus la racine 3 suivant y. La deuxième vecteur de base b égale à 2 suivant ex. La troisième vecteur de base égale à 5 suivant ez. Voilà. Les questions. La première question, calculer les angles alpha, bêta, gamma d'horizon réciproque. La première question, ou bien les angles, d'accord, alpha, bêta, gamma. انطلاقا من هاد يعني هاد الثلاثه ديال لي فيكتور دو باز. لا دوزيام كيسيون اون دودوير لو سيستيم كريستال. دونك اون دودوير راه عنده علاقه بلا بروميير كيسيون داكوغ. لو سيستيم كريستال سيتادير واش غادي يكون عندنا لو سيستيم اورثورombique ou bien لو سيستيم كوادراتيك ou bien لو سيستيم هكزاغونال اكسيتيرا. هادشي ديجا شفناه في الشابتر ديال لو ريزو ريسيبروك. يمكن لك يعني ترجعوا لو ريزومي ديال لا فيديو نيميرو 4 او بيان نيميرو 3 راه فيه لو ريزومي ديال الشابتر ديال لو ريزو ريسيبروك وفيه كذلك الانواع ديال لي سيستيم اللي تقدروا تصادفوهم يعني بحال هاد ليكزامان داكوغ. فوالا عطيو شويه ديال الوقت ديروا معاه مجهود ابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. pour déterminer les angles alpha, bêta, gamma. يعني باش نحسبوا هاد les angles alpha, bêta, gamma. d'accord. دائما كنستعملوا le produit scalaire toujours. voilà le produit scalaire c'est-à-dire le produit scalaire ديال le vecteur A scalaire le vecteur B. d'accord. كذلك نمشيو تنحسبوا لو فيكتور ديال A مع لو فيكتور دو سي. فوالا سكالير لو فيكتور بي سكالير لو فيكتور سي. فوالا كنحسبوا دائما هاد لي برودوي سكالير داكوغ. هادشي اللي غادي نابليكيو في هاد ليكزيرسيس. يقدر مثلا يعني ان اوتر اكزامان يطلب لك مثلا تحسب الفا يعني ريزو ريسيبروك يعني هاد لي زونغل الفا ايطوال بيتا ايطوال غاما ايطوال. في هذه الحاله فوالا في هذه الحاله غادي تمشي تحسب السكالير ديال لو برودوي سكالير ديال لو فيكتور ريسيبروك داكوغ. فوالا دونك هادشي راه ضروري غادي يعطيوكم هاد لي فيكتور دو باز ريسيبروك داكوغ. غادي يجي هنا غادي يقول لك لو فيكتور ريسيبروك ديال ا لو فيكتور ريسيبروك ديال بي لو فيكتور ريسيبروك ديال سي وكتابليكي نفس يعني لا ميثود اللي غادي نشوفوها ان شاء الله في هذا لا فيديو داكوغ. دونك هذا جوست يعني رومارك. فوالا دروكا غادي نجاوبو على لا بروميير لونغل داكوغ. فوالا فوالا اول حاجه كنعملها هي دونك كنرسم هذا المعلم داكوغ. فوالا ا بي لو فيكتور بي لو فيكتور سي سي تري بيان. عندنا هنايا الفا بيتا غاما. فوالا داكوغ دائما كنرسمو هاد لو روبير. فوالا الفا بيتا غاما سي تري بيان. voilà pour déterminer gamma toujours on appliquait le produit scalaire le vecteur A scalaire le vecteur B égale quoi égale le mandam ديال A le vecteur A مضروب في المندام ديال le vecteur B في الكوسينيس entre le vecteur A et le vecteur B l'angle هو gamma. voilà donc غادي نمشيو نحسبوا هاد يعني هاد لو برودوي سكالير. voilà le vecteur de base A égale quoi égale -1 suivant Ux la racine 3 suivant Y 0 suivant Z scalaire. B le vecteur de base B égale à 2 suivant Ux 0 suivant Z 0 suivant Y 0 suivant Z. d'accord. après غادي نمشي نحسب المندام ديال لو فيكتور A. d'accord. فوالا المندام ديال لو فيكتور A فوالا شحال كيساوي
Voilà, donc on a pris au carré. Voilà, plus la racine 3 au carré. Voilà, égale quoi? Égale donc 3 plus 1 c'est 4. La racine de 4 égale quoi? Égale 2. Voilà. كذلك غادي نمشي نحسب يعني لا نورم ديال لو فيكتور B égale quoi? Voilà, égale à 2 au carré. Voilà, égale quoi? Égale la racine de 4 égale quoi? Égale 2. C'est très bien. Voilà, regardez bien. Donc le mandam ديال A في المندام ديال B شحال كيساوي 4. Voilà. Donc هذا هو المندام ديال A. Voilà, هذا هو المندام ديال B. C'est très bien. Donc هذا الشيء راه غادي نحتاجوه, d'accord. Voilà, قلنا المندام ديال A كيساوي 2. المندام ديال B كيساوي 2. Voilà. كذلك غادي نمشيو نحسبوا المندام ديال C, d'accord. Voilà. Cosinus gamma. Voilà, alors moins 1 fois 2 c'est moins 2, voilà, plus la racine 3 fois 0 c'est 0, zaïd 0 fois 0 c'est 0 égale quoi? Égale 4 cosinus gamma, c'est très bien. Voilà, tout à fait, cosinus gamma égale quoi? Donc 4 غادي نجيب يعني غادي diviser moins 2 par 4 égale moins 1 demi, c'est très bien. Voilà, donc moins 1 demi, cosinus de gamma égale quoi? Égale moins 0,5. 1 demi c'est 0,5. Voilà, après, mais là, on va faire le calcul, d'accord? Voilà, pour déterminer gamma, il y a gamma qui est cosinus moins 1, ديال ناقص 0.5, d'accord. Voilà, donc moins 0.5 غادي تلقى 120 degrés. Voilà, 120 درجة, d'accord. Voilà, إلا حسبتو هادي في الكالكول غادي تلقاو 120 degrés. Voilà. نمشيو دابا la deuxième l'angle. Voilà, قلنا alpha gamma égale quoi? Égale 120 degrés. Voilà. Voilà, après غادي نمشيو نحسبوا l'angle alpha. Voilà, باش نحسبوا l'angle alpha غادي نعملوا le produit scalaire ديال le vecteur B scalaire le vecteur C. Voilà, égale quoi? Égale le mandam ديال le vecteur B في المندام ديال لو فيكتور سي كوسينيس. فوالا كوسينيس يعني الزاويه انتر ما بين لو فيكتور بي و لو فيكتور سي هي الفا. فوالا ابخي كنعمل هنايا لو برودوي سكالير, هادشي راه دروكا باين. فوالا جوج سويفون او اكس 0 0. فوالا سكالير لو فيكتور دو باز سي. فوالا 5 سويفون او زد يعني 0 سويفون او اكس 0 سويفون او y. Voilà 5 suivant E Z. Voilà. قلنا المنظم ديال بي راه ديجا حسبناه كيساوي جوج. فوالا غادي نمشيو نحسبو المنظم ديال لو فيكتور سي. فوالا ايغال كوا؟ ايغال 5 au carré égale quoi? Égale la racine de 25 égale quoi? Égale 5. Voilà. Donc le mandam ديال C égale quoi? Égale 5. Voilà. Donc juge comme ça. Cosinus alpha, c'est très bien. Donc il a حسبنا هاد لو برودوي سكالير غادي نتلاقاو شحال؟ جوج فوا صفر صفر زائد جوج فوا صفر صفر زائد 0 فوا 5 دونك ايغال 0 ايغال كوا؟ جوج في 5 10. Voilà, donc 2 fois 5 c'est 10 cosinus de alpha, c'est très bien. Implique cosinus de alpha égale quoi? Égale 0, c'est très bien. Alors alpha égale quoi? Alors alpha égale quoi? Égale pi divisé par 2. C'est très bien. Donc il a عوضنا alpha cosinus ديال pi sur 2 égale quoi? Égale 0. C'est très bien. كنظن بلي هادشي راه واضح. Voilà, alpha قلنا alpha égale pi divisé par 2. Voilà.
ابخي غادي نمشيو نحسبوا هاد لونغل بيتا. باش نحسبوا هاد لونغل بيتا غادي نعملوا لو برودوي سكالير ديال لو فيكتور ا مع يعني لو فيكتور ا مع لو فيكتور سي. فوالا لو فيكتور ا سكالير لو فيكتور سي ايكال كوا ايكال المنظم ديال ا في المنظم ديال سي في الكوسينيس الزاويه اونتر ما بين لو فيكتور ا مع لو فيكتور سي هي بيتا. فوالا كنعمل هنايا لو برودوي سكالير. فوالا قلنا لو فيكتور دو ا موان 1 سويفون يو اكس لا racine 3 suivant y 0 suivant z scalaire. Voilà le vecteur de base c 0 0 5 suivant z égale quoi المنظم ديال a راه ديجا حسبناه هو جوج. فوالا المنظم ديال c راه ديجا حسبناه دونك 5. فوالا جوج فوا 5 كوسينيس دو بيتا. إلا حسبنا هاد لو برودوي سكالير غادي نتلاقاو 0 égale quoi égale 2 fois 5 c'est 10 cosinus de bêta. Voilà implique cosinus de bêta égale quoi égale 0. Voilà. Alors bêta égale quoi voilà cosinus de bêta égale 0. يعني واحد الزاوية إلا عوضناها الكوسينيس ديالها غيعطينا 0 اللي هي بي سير 2. فوالا دونك إلا عوضنا كوسينيس بي سير 2 égale quoi égale 0. فوالا كنظن بلي هاد الشيء راه جد يعني فوالا يعني راه بسيط فقط غير الحساب. فوالا غادي نمشيو دابا لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون اون دودوير لو سيستيم كريستالين. باش نجاوبو على هاد لا كيسيون غادي نرجعو لا بروميير كيسيون. Nous avons alpha, voilà, nous avons alpha égale bêta égale à p divisé par 2, voilà, et gamma égale quoi égale 100, 100, 120, 120 degrés, voilà. كذلك a, le paramètre a qui est le paramètre b égale quoi égale 2, voilà, et le paramètre c égale quoi égale 5. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire alpha égale à bêta différent gamma, a égale b différent de c. Voilà. كنرجعوا لذاك لو طابلو اللي فيه لي بروبريتي ديال لو سيستيم كريستالين وكنشوفوا شنو هي يعني كنلاحظوا بان شنو هو لو سيستيم اللي كيتوافق يعني هاد لي بارامتر. لي سيستيم اللي كيكون يعني متوافق مع هاد لي بارامتر هو لو سيستيم هيكزاغونال. توجور لو سيستيم هيكزاغونال الفا ايغال بيتا ديفيرون دو غاما كذلك ا ايغال بي ديفيرون دو سي. دونك سيستيم هيكزاغونال. فوالا دونك ضروري خاصكم ترجعوا لداك لو ريزومي ديال الفيديو نيميرو 3 او بيان نيميرو 4 راه فيه يعني يعني جميع لي سيستيم اللي تقدروا تصادفوهم نهار ليكزامان. داكوغ فوالا راه بامكان يعطيكم مثلا ان اوتر اكزامان. فوالا داير لك فقط هاد لي فيكتور دو باز وتلقى لي بارامتر اخر مثلا تقدر تلقى سيستيم اورتوغومبيك او بيان سيستيم يعني كوادراتيك الى غير ذلك مزيان ou bien يعني كوبيك سامبل الى غير ذلك. المهم خاصكم فقط باش نحددوا دائما يعني باش نحددوا هاد لي زونغل الفا بيتا غاما توجور تنابليكيو يعني لو برودوي سكالير. داكوغ الا عملنا لو برودوي سكالير كنحددوا هاد لي زونغل. فوالا الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في الكومونتير وبارطاجيو لي لين ديال الفيديو مع tous les étudiants باش ان شاء الله توم ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر. اللي مازال ما عمل الاشتراك يعمل الاشتراك باش يزيد يدعمنا اكثر. فوالا بون كوراج.